أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، نهنئ طلاب العلم الشريف، ونهنئ جميع المسلمين بهذه المناسبة العظيمة، عيد الفطر المبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. جعلنا الله وإياكم من المقبولين في هذا الشهر العظيم، جعلنا من عتقائه من النار، وتعيد علينا العيد إن شاء الله سنين عديدة وأيام مديدة في خير لطف وعافية. عسى عيادته في خير وعافية مع زيادة في الدين والطاعات. نسأل الله عز وجل جعلنا وإياكم من العايدين، ويكون هذا عيد نصر وفتح للمسلمين، وإن شاء الله فرج عام لليمن وجميع بلدان المسلمين. اللهم آمين. اللهم فرج عن يمننا وعن شامنا وعن بلدان المسلمين أجمعين يا رب، ورد كيد أعدائهم، وانصر الأقصى والقدس الشريف من الهجمات التي يشنها أعداء الإسلام. إن شاء الله يكون هذا العيد إن شاء الله عيد الفتح المبين إن شاء الله تعالى لجميع المسلمين. يفتح الله على جميع الطلاب في رباطنا مدرسة الفتح والإمداد بالحوطة أحمد بن زين، يهنئون الجميع إن شاء الله بهذا العيد، وإن شاء الله يعودون سنين عديدة وأعوام مديدة مع فتوح ومنوح وصلاح القلب والروح. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Celebrate.